بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. ما شاء الله. الله الله. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني. فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. عليك اللهم زيدك. فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. الله يفتح عليك ما شاء الله. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ما شاء الله. سبحانك يا رب. ذرية بعضها من بعض
والله سميع عليم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. الله تكبير، الله أكبر، ما شاء الله. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني. ما شاء الله. إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت. الله والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم. والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم. ما شاء الله. الله يفتح عليك. الله اللهم زيدك. وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. حلاوة، ما شاء الله. اللهم آمين. فتقبلها ربها بقبول
حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم الله أكبر. الله قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله اذكر الله. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. تكبير. ما شاء الله. الله زينت وأحسنت. اللهم زيدك. ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله